موجودين حقيقة دي زونتربريز عندهم اسم، فما لاكوي مزيان، عندهم دي برودوي موجودين، الكلهم مستعدينهم باش يخدموا كلك سوا هوني كلك سوا لبرا، هذا اللي يشجع، وان شاء الله يلقاو الخير وكهو في تونس ان شاء الله. نور الهدى انجينيور في سبرولز. ماذا بينا لو يعملوا دي بتيت اتوليي يفسروا فيها اكثر، مثلا كحاجه سورتو انا نجي على شوديير، نجي على سانيتير، نشوف الفونكسيونمون كيفاش معناها يحلوا لنا شوديير، يفسروا علاش هذه خير من هذه، علاش هذه روبوس بلو روبوس كو الاخرى. سي سا ابار سا سافا الحمد لله، معناها قاعدين يفسروا لنا يجاوبونا على الاسئله نتاعنا الكل، يعطيهم صحه. اما نحبوا حاجه براتيك اكثر. Sokibat est une société, groupe de sociétés spécialisées dans le produit métallique, importation, production, distribution en détail, en gros. Donc, on a le centre du service, Metal Service Center, société spécialisée dans la transformation des produits métalliques. الشركة متاعنا متفتحة برشا على tous les domaines. Donc, parce que le produit متاعنا مطلوب في أي إنجاز باش تصنع des produits métalliques ولا pour le secteur pétrolier ولا alimentaire ولا ديما نستعملوا الحديد. لهنا لازمنا نكونوا موجودين في اي صالون، وهذه سي با لا بروميير بارتيسيباسيون. دونك اي صالون يخصنا نمشيو له ونشاركوا فيه ونقربوا من لي كليون بور دو اوبجيكتيف. نزيدوا نعرفوا بالشركه نتاعنا للناس اللي ما يعرفوناش، خاطر احنا 36 سنه في السوق، برشا شركات يعرفونا يتعاملوا معنا، مي فما لي جون كرياتور اي تو نحبوا نقربوا لهم اكثر، نشوفوا تجارب غيرنا وكيفاش نكملوا بعضنا، ما نخدموش وحدنا في السوق، ديما نكملوا بعضنا. دونك وتجربه طيبه والحمد لله يعني. لبنى بنتها ريسبونسابل كوميرسيال سوسيتي كريستالوكس. احنا اليوم حضورنا هو معرض دو باتيمون. احنا البرودوي نتاعنا عندنا برودوي جديد تاع لي تويل يجي انكاستري كاكسوا في الجرانيت، في اللوح، في الباركي، في لي سالدو، ما نجي انكاستري تروك دو ديكوراسيون. اون بليس جينا زاد على لي لوستر نخدموا دي لوستر سور كوموند على قياس لي كليون، كيك سوا لوتور ليسباس ديزاين الفو بلافون، نجمو نخدموا كل شيء معناها، نعملوا حوايج سور ميزور. سافا من ناحيه من الحضور نتاعنا سامحني. لي زيتيديون لي زارشيتكت هما لي زارشيتكت تقدموا يسالوا على البرودوي نتاعنا، خاطر البرودوي جديد، برودوي معناها مش مستانسين به في تونس. دونك التونسي يحب اللوكس ولقى حاجه لوكس معناها اكثر لوكس معناها من نستانس به، هو لي تويل اللي نحكيو عليهم. والحاجه مش موجوده برشا في تونس، هي قلت لك ثريات سور ميزور، كيلكو سوا شون اللي موجود في دار الكليون. احنا هو يتخيل لك هو، واحنا نخرجوا له ثريا على خياله هو. مدام عسلامة، أنت هنا جيت في المعرض متاع البناء والتقنيات البناء، لو كان تحكي لنا كيفاش المعرض هذا كان وتحكينا شوية عليه معنا. أنا ما درتش فيه حق، أما نحن بارتنير ميديا للصالون هذا. Donc voilà, on est en train, فما des journalistes qui sont en train de couvrir l'événement. فما شكون قاعد يمشي les conférences. Puis par la suite نحكيو عليه في المانجر وفي l'économiste maghrébin.
عسلامة عسلامة. بساش نسألوك على حضورك لهنا اليوم في المعرض، احكينا شوية. احنا دي زيتيديون جينا من إيزة نابل. عملنا سورتي معناتها حبينا نشوفوا شنو فما معناتها لهنا. لقينا برشا حاجات بلوزير. فما سوسيتي معناتها يقدموا في الماتير نتاعهم معناتها. الحاجة سوبال c'est un produit totalement tunisien. Ça c'est de une. معناتها نحكيو اليوم احنا على كونسومي تونسي le produit tunisien. C'est un produit totalement من الكونسيبسيون نتاعو jusqu'à la fabrication موجود في تونس من الكروكي من الروبيني حتى من المول اللي نخدموا فيها. Donc tout est intégré et ça c'est une fierté pour le pays. Il y a beaucoup d'industriels زاد كيف في تونس à part Sopal qui sont en train de marcher في الvoie هذيا. Il y a toujours l'intégration des nouvelles technologies زاد كيف de fabrication في l'entreprise et même les technologies phares du marché في البرودوي زاد كيف les produits نتاعنا اللي هما موجودين مش كلشي في السوق التونسي حتى في الأسواق الانترناسيونال. De même احنا on est implanté موجودين donc في المغرب وفي الكوت ديفوار. Même في المغرب عندنا chaîne de production صغيرة غاديكا pour desservir le marché marocain. Voilà, كيفاش نقنعهم bien sûr موجودين les produits sont exposés. Il y a des explications techniques. Il y a une application qui vient d'être lancée sur le marché. Il fait à toutes les explications de nos produits, les avantages et comment toutes les technologies elles sont existantes sur le produit tunisien. دونك نمشيو نشوفوا شكون اخر توا. نيس يلا نيس معايا. عسلامة. توا انتم قاعدين هنا ماذا بينا لو كان تحكيونا اكثر معناها كيفاش انتم تقنعوا الكليون باش يشري من عندكم لو برودوي نتاعكم وتفهموا اللي هو راهو فيه تكنولوجي جديده باش تقولوا انسى انه انت تستعمل التكنولوجيا القديمه اللي هي مش حديثه. كيفاش توا تنجم تقنع الكليون انتم؟ Pour les gens, les professionnels, on a نحكي لهم على السيكوريتي على الgain de temps على rentabilité نتاع l'investissement اللي نجم اللي باش يعملوا معناها pour améliorer sa façon de travailler. Voilà, واحنا on essaie de mettre en avant notre produit. والحقيقة اسم سوكاج يبيع روحه وحده. توا معناها مازالت هذه الكوتي ليجيسلاتيف في تونس اللي مازال on a besoin de le mettre en avant باش نقدموا بيه وكل شيء. ان شاء الله بشوي احنا ما عندناش برشا 2014 بدينا on a commencé à faire parler de nous à faire connaître notre produit. بشوي ان شاء الله نوصلوا ان شاء الله بالمعارض كما كيك نجموا نقدموا ان شاء الله. عسلامة. باش نقعد بحذاك شويه اكيد باش تحكي لي تي بي ام في التنظيم كيفاش عملوا باش وصلتوا انكم معناتها هيئتوا المعرض وخليتوه معناها في على احسن وجه. بون معناها لي روتور ولا لي فيدباك نتاع لي فيزيتور بون كانوا امبرسيوني بالبروغرام تاع لي كونفيرونس سورتو. دونك عجبوهم لي تيم تاع لي كونفيرونس كو سوا اليوم ولا البارح. ديجا معناها لي سال كانوا معبين على الاخر و بارابور للاكسبو وي زاد لقاو معناتها لي فورنيسور معناها اللي يستحقوهم لي بريستاتير دو سيرفيس اللي يستحقوهم. Les visiteurs فما برشا des architectes d'intérieur, des promoteurs immobiliers. Donc انا اللي شفتهم هذوما في الستاند تاعنا. فما des étudiants زاده اللي هما معناها en phase terminale معناها قريب باش يكملوا les études نتاعهم و ils vont s'installer معناها pour leur propre compte. Donc اللي نجموا يكونوا des futurs clients بالنسبه لنا احنا ولا بالنسبه للي exposants الكل. Voilà donc هذا هو. يعطيك الصحة. احنا توا من التي بي ام باش نمشيو نشوفوا ستون واحدة أخرى نمشيو نشوفها العامة للمعادن.
نمشي نشوفوا مع بعضنا. هاكا معنا شكون جانا توا باش نسالوه. عسلامة. عايشك. Khaled Ben Chaben, je suis représentant de la marque Nicole, une marque française sanitaire pour bâtiments, plomberie et bâtiments. On profite, on a quelques innovations, tout ce qui est siphon extra plat. On a développé un clapet magnétique pour tout ce qui est siphon, voilà, vous le voyez là. Et là, c'est un petit montage qui fait en situation. En situation, sinon c'est ça, c'est un clapet magnétique, c'est pour les retours d'odeur chez le particulier, dans les hôtels, dans les cliniques. Donc voilà, on a développé cette solution. Et plusieurs autres solutions pour le bâtiment. On a la gamme Caniveau invisible, notre distributeur, la gamme vidage, tout ce qui est évier, pour un peu esthétique avec l'effet métal. On est très bien à Bâti Maghreb. خالد لو كان تحكي لنا كي جاوك لي زيفيزيتور جاو حباو ياخذوا فكره عليكم كيفاش حاولت تقنعوا انه انتم عندكم تكنولوجي جديده انه انتم قاعدين تعملوا في حاجه جديده بارابور على اللي كان تعمل قبل واللي كان مكلف برشا للبناء كيك سوا في لي باتيمون ولا كل شيء. الوغ مكلف حاجه كلهم هما مكلفين لي بون ميثود لي بون بروسيس في الباتيمون مكلفين. هذه سي اون انوفاسيون ماجور خاطر ديما نقعدوا في المشكله نتاع الروايح. تخرج انت من السال دو بان تخرج هكا 10 ايام ولا حتى جمعه vous avez une maison vacances ولا حتى un hôtel ولا vous avez des odeurs خاطر après vous avez une garde d'eau qui va s'évaporer avec le temps. Donc احنا on a développé une solution هكا qui a intéressé beaucoup les architectes. On a reçu les architectes, مهندسين, fluides, les ingénieurs, les entreprises زاد خاطر هما اللي يتعبوا من بعض. هما الكليون اللي باش يرجع لهم يقول لهم راهو عندي ريحه عندي مشاكل. Donc voilà, on a développé ce petit clapet magnétique. On développe des solutions pour le bâtiment. Exactement, ريحه ولا حتى pour les architectes par exemple يحبوا des solutions pour les eaux pluviales. ماك تعرف ولات عندنا شتاء تفجع تبارك الله. Donc cette solution يحب هو يبدا عنده par exemple un marbre. تفضلوا بحذايا. خلينا نشوفوا شويه معاك خالد. انيس جماعه انيس. Solution pour l'évacuation d'eau pluviale sur les terrasses, sur les balcons. Donc on est à 6 cm et après on obtient, voilà ce qu'on obtient. Un عملت montage صغير بالرخام. Donc on obtient la fonte avec la trappe de visite pour nettoyer. هذا c'est très important. ما عادش يحبوا كلي يعملوا ماربر ومن بعد يجي يعمل لك سيفونه نتاعنا. Exactement. يولي يحط الكانيفو هذا pour avoir un aspect. C'est surtout les architectes qui ont les siphons اللي تشوف فيهم. فما توانسه تعمل فيهم. Certes, on n'est pas encore sur la qualité, mais علاش نمشيو نطوروا كما العباد الكل. مساش نسألوك شوية مش مشكل. يعطيك الصحة وعسلامة صاحبي. السلامة مرحبا بك. خليل عبيد انجينيور جيني سيفيل. لو كان تحكينا على الآسيا شنو تعمل بالضبط؟ بون آسيا سي ان جروب معناتها لا سوسيتي مير معناتها اللي سبيسياليزي في لي فيل ميتاليك كل ما هو معناتها تري سودي ولي بار معناتها بور لي كونستركسيون دو بيتون ارمي. وعندنا لا فيليال اللي هي اسيا هاوسينغ. عندنا توت اون نوفيل كونستركسيون دو تكنيك دو كونستركسيون اللي هي باس كيما تشوف معناتها البوليستيرين و دي بانو دو بوليستيرين اللي تصير معناتها البرودكسيون نتاعهم عندنا في اليوزين ويصير معناتها معناتها تهزوا سير شونتيي وتصير لا بروجيكسيون نتاعهم. وكما تشوف في لي فيديو معناتها ليكزيكسيون نتاع التكنيك نتاعنا. انتم كاسيا كيفاش تقنعوا الكليون انه يشريوا من عندكم ولا يجيوا يتعاملوا معاكم على خاطر ماك تعرف انت توا العباد الكل يحبوا ماذا بهم انهم يشوفوا حاجه في ساعه تكمل وفي ساعه وسهله بالنسبه ليهم هما وما تكلفش ليهم برشا. كيفاش انتم تقنعوا؟ بون بالنسبه لينا احنا والبزوان نتاع الكليون يعني ماهوش يعني انت اون فان دو كونت باش تحكي مع الكليون شوف البزوان نتاعو. احنا البرودوي نتاعنا يريبون à quelques besoins. إذا il est intéressé bien sûr مش يكون البرودوي نتاعنا رونتابل بالنسبة ليه. إذا il n'est pas intéressé مش تكون معناتها أنت كما قلت لك معناتها مش يكون حسب البزوان نتاع الكليون. البرودوي نتاعنا سي اون تكنيك معناتها انوفونت بيان سور الكوم تاعها مش يكون
اغلى من التراديسيونيل مي كي تكومباري لي زافونتاج نتاعها بارابور لي زوتر تيب دو كونستركسيون وقتها نجمو نحكيو هوني على الكل فهمت. صح شكرا. عسلامة. مرحبا بكم. مع السلامة. بكري انتم بون ما استنيتوش. مرحبا بكم. اسمه وسيط قبل كل شيء. صابرة معك. سوسيتي شوفاج بار لو سول. عندنا بقي تو 10 ans. سبيسياليتي نتاعنا بون عندنا البرودوي هذا سي ان برودوي ايطاليان. نعملوا فورنيتور ريبوز شوفاج بار لو سول. شوفاج بالوسول ما عادش تحب تاخذوا فكره على شوفاج بالوسول ولا عندكم ديجا؟ ماذا بينا تعطينا فكره صغيره للمشاهدين اللي باش يتبعوك يفهموا ايش معناها تحكي لنا فيكم. فوالا الشوفاج بالوسول هو انستالاسيون تعوض الانستالاسيون تاع لي رادياتور. هو راهو ريت الشوفاج بالوسول عباره كعب رادياتور تحت القاع. معناه شنو هو الرادياتور؟ شنو يجيه ماء سخون من الشوديره يعاود يرجع بارد باش يسخن واحد. هو سي ان سيركوي تحت القاع. سي ان سيركوي مسخون كي سيركول معناها في الجعب هذوما عندك كوليكتور ديبار روتور يخرج الماء سخون يعاود يرجع بارد يمشي للشوديره يعاود يسخن انسي دو سويت. سي سا لو سيستيم. تبقى معناها كيفاش تصير العمليه. فما هذايا البلاكه الكحله هذايا خفاف. علاش خفيف؟ لا هو راهو شوف ريت هذايا الخفيف والجعب وكل شيء بتصب فوقه شابره. نمشيو نشوفوا توا الكونفيرونس دو بريس اللي فيها دي سبيكر. نشوفوا شكون فما شكون كان في لي كونفيرونس نحاولوا نسالوهم. عسلامة. عسلامة. مساش نحكي معكم شويه ناخذ معكم كلمه. تفضل. انتم كنتوا في لي كونفيرونس صحيح؟ لو كان تحكي لنا شنو الاستفاده اللي خرجت منها في الكونفيرونس اليوم. الاستفاده on a tout vu معناتها ce qui concerne le BIM في تونس. Voilà, c'est autour de ça les nouvelles technologies, le futur du bâtiment, de la construction en Tunis. Bon, c'est intéressant, surtout pour les jeunes, les moins jeunes aussi. Donc, c'est assez intéressant, oui. لأنه استفدت اليوم من الكونفيرنس اللي عملوها والسبيكر اللي كانوا يحكيوا على النوفيل تكنولوجي au niveau du bâtiment. Plus ou moins, oui. Les stafettes, c'est que un peu c'est quoi le BIM, les enjeux du BIM, comment appliquer le BIM, mais pas trop كيفاش on l'applique en Tunisie. C'est pas en rapport avec la Tunisie. On est loin de ça. On est très loin de ça. معناها انت حسب ما كنت تسمع لي زيكزامبل اللي يعطاوهم معناتها نجموا نعملوهم في ارض الواقع في تونس قريبا ولا قريبا لا اما dans 5 ans 10 ans peut-être c'est applicable. عسلامة. بارتيسيبون واكيد حضرت في الكونفيرونس توا وشفت لي سبيكر هما يحكيوا على النوفيل تكنولوجي في الباتيمون. دونك لو كان تحكي لنا شنو الاستفاده اللي خرجت منها؟ والله فما حاجات جديده معناتها في الدومين دو باتيمون. فما دي تكنولوجي جدد ان شاء الله معناتها نوصلوا معناتها في النيفو نتاع الدول المتقدمه في التكنولوجي. وان شاء الله زاد كيف نتبعوا لي نوفو تكنولوجي في توسكي افيكاسيتي انرجيتيك وإن شاء الله ديما القدام تونس. عسلامة. أنا مايسة marketing manager de Leader TV. Donc on est une chaîne économique tunisienne, القناة الاقتصادية الأولى في تونس. Aujourd'hui on est présent comme étant le partenaire médiatique officiel de TPE. فما تفاعلات ايجابيه برشا باهيه ما كنتش متصورتها خاطر مازلنا جدد كما تعرف اما لا بلوبار نتاع العباد يعرفونا وفرحانين برشا بالكونسيبت هذا سورتو نقدموا برامج نحنا كيما ستارت اب وسكسس ستوري اللي الشباب حاجتوا بهم الحاجات هذوما. دونك مرحبا بكم. يعطيك الصحة. لهنا السالة نتاع الكونفيرونس قاعدين كيما تراو حضور متميز معناتها برشا جاو لهنا. كونفيرنس حلوة برشا. حكوا من الأول على البي اي ام بيلدينغ انفورميشن موديلينغ كيفاش نستعمل الموديليزاسيون دو باتيمون في تو سكي انتروتيان
ايكو كونستركسيون كونسوماسيون كيفاش يعملوا الكونسوماسيون دو باتيمون في الانرجي في الكو اكسيتيرا. Je me présente Nizar Garci, je suis DGA de la société GIC. Donc, ce qu'on fait, c'est l'innovation dans le bâtiment. C'est avoir des bâtiments smart, des bâtiments efficaces en énergie. Donc, notre objectif, c'est d'avoir un bâtiment qui est évolutif, les bâtiments intelligents, un bâtiment connecté et économe en énergie. Donc, l'année, on peut voir une solution pour une agence bancaire, comment on peut gérer à distance et à travers des automates et comment suivre la consommation énergétique pour atteindre les cibles ou atteindre les économies à réaliser dans une agence bancaire ou dans un bâtiment. On fait la domotique. Donc la domotique, c'est qui m'amène la solution gestion technique centralisée ou la gestion technique de bâtiments pour les bâtiments tertiaires, hôpitaux, cliniques et d'autres. La domotique, c'est pour les résidentiels. Comment avoir une résidence intelligente. On peut gérer notre bâtiment, notre habitation à distance. L'économie d'énergie, on peut la surveiller à distance. On peut créer des scénarios, les veilles, le matin, le jour, le soir. On est sûr lorsqu'on fait voyage, on se déplace. نبداو سور اللي الدار نتاعنا اللي اون اوف دونك مود اوف دونك اون كونسوم با على الاكستيريور. تونس قاعدين يخدموا في تونس يحاولوا انهم يجدوا انهم يعرفوا برواحهم من برا. ان شاء الله كانت التغطيه باهيه وعجبتكم الكل مشاهدينا الكرام يعطيكم الصحه بسلامه وفي من الله.